بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. كما راك تشوفوا البنات، اليوم جبت لكم الطونه نديروها شواء. عندي ثلاث حبات تاع ثوم راني نرابي فيهم، وطبعا عندي شوية تاع فلفل، بصله مرحيه وثوم مرحي مجفين، وشوية تاع قزبر مرحي، شوية فلفل اسود، وشوية زنجبيل، ونقطة هذيك حمراء راها فلفل حار تاع المرحي، والثوم ثلاث حبات اللي رابيتهم. وهنايا هذاك تشوف فيه راهو قارص راني مجمداتو راني ندير فيه، وعندي التابل تاع الاسماك البحرية كما راك تشوفي هكا، او اللحوم البحرية كما راك تشوفي هكذا. شوية زيت وملح. هنايا كما راك تشوفي راني نخلط فيهم هاك. الثوم اللي ديرتو مرحي بودره، وبصله كذلك بودره، ولا درتو ثاني fraîche طازة كما قالوا الاخوان المصريين. وهنايا هاوليك الملح راني ندير فيه. ومن بعد نجيب السمك تاعي، الطونه تاعي، ونرققها. هذيك اللي نلقاها شوية خشينه ولا رفيعة نديرها رقائق كما راك تشوفي، ماشي رقائق، نقطعها شوية، ما تعودش خشينه بزاف كيما هكا، ما تعودش ملحمة بزاف. ونحط في هذوك المكونات. وانا راني درتها الصباح كما راك تشوفي هكا، درت لها هذا الخلطة او الدرسه او تاع التوابل ونحطها فيها. درتها الصباح وخليتها حتى لليل كيما راك تشوفي. ما بالك تقطعوا كيما راني نقطع انا البنات، راني نقول للبنات صغار بالك تقطعوا وديروا في يدك وتقطعي بنتي. نجي نوري لك في طبخه نهرد لك يديتك كيما راك تشوفي. اللهم احسن ما بين ايدينا وايديكم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي وسيدي يا رسول الله عليه الصلاة والسلام. هكذا كيما راك تشوفي يعني درتهم. استغفر الله ولا حول ولا قوة الا بالله. هكذا ديري يدك كيما هكذا وقطعي كيما ذيك اللي درتها انا، راه خطر لا ليا ولا ليكم، بصح على القالب كيما راك تشوفي هكذا. خلطيهم مليح مليح، وديري لهم كذلك الليمون او القارص، ديريه بالجلفه تاعو، طلق لك واحد الرائحة فيه خيالية. دوك انايا نديرها، انا راني نكسر في هذاك القارص اللي راني مجمداتو او الليمون اللي راني دايرته في المجمد كيما راك تشوفي هكذا. راني لقطت في الثوم وهذوك الصوالح راني ندير فيهم الفتحات اللي شقيتهم في هذوك الوصوات تاع الطونه او التونه، مش عارف الطونه والتونه كيف كيف ولا كيف كيف. كيما راك تشوفي هكذا البنات، حتى تحسي بهم كاع تخلطوا المكونات فيها مع هذاك الاخر. ومن بعد تجيبي sachet، تجيبي حبه قارص بالجلفه تاعها وديرهم sachet او الورق المصاص الجفاف هذاك، حطيه. هاوليك القارص انا نقطع فيه exprès باش الجلفه تاعو تطلق لي ديك الريحة. وهنايا درت هذا ال sachet، وانت ديري اللي عندك وقطيه وحطيه في الثلاجة وخليه الوقت اللي راح تخدمي فيه ديري. وهنايا دوكا راني درت الفحم تاعي راني نشعل فيه، درتو بالمناديل تاع هكا كيما راك تشوفي هكذا، كيما راك تشوفي هكذا. درتو بهذوك المناديل تاع وفاء ولا اللي عندك، شمخيهم في الزيت وحطيهم تحت الفحم وشعلي فيهم النار. عاذنا الله واياكم من النار، اللهم اجرنا بالنار. هنايا كي راني شفت كي راني درتهم في الشباك ذاك تاع الشواء، وطبعا دوك ندير لكم الطخاخن وتشوفوها. قلت لك المناديل تاع وفاء هذو كان عندي، شمختهم في الزيت وشعلت بهم الفحم، وكل واحد كيف الطريقة تاعو كيف يشعلهم. انا راني قلت لكم باش شعلتهم وانتم دبروا راسكم، كل وحده راه على بالي، كل وحده راه عارفه كيفاه تشعلهم. هنايا انا حطيت في الشباك ذاك تاع الشواء، ودوك نسكروا عليهم ونحطهم فوق ذاك الجمر كي يشعل كامل. وراني درت طبق تاع الروز كذلك معاهم، درت الروز درت له شوية تاع الهيل، شوية تاع فلفل حب، كلش حب، ورق الرند وملح، ودرتو يطيب كيما راك تشوفيها. وليك الدخاخن يا حنوتي، بصح كي نقول لك جا خيالي خيال صح. الدخاخن دمعي من عينيك وحارقك وقعيتينا، بصح والماكله تاعو ماشي خسارة، خلي تدخن هكذا كيما راكم تشوفوا البنات. نشكر كاع الاخوات اللي راهم يشاركوا معايا ويديروا التعليق. هي صح هما قلال، بصح الحمد لله نطلعوا درجه درجه. المهم معايا يسقسوا عليا ويدعوا لي، وانا كذلك ندعي لهم. ونشكر كذلك الاخوات اللي راهم ما شاركوش معايا ولا تفرجوا على الفيديوهات تاعي، ونقول لهم شكرا. انا كل الناس نشكرهم وندعي لهم. هكذا كما راك تشوفي. هنا بعد لي شوي ندير الطبسي تاع الروز تاعي دوكا تشوفيه، وكل وحده كيفاه ديرو بالطريقة. انا درتو في الكوشة، درتو في مرقه، درتو بصح جاه شوا حاجة واحدة اخرى. هكا كما راك تشوفي، قلبيهم وخليهم يعيشوا حياتهم في وسط على الجمر، والله ما تشبعي منهم، الله يبارك. اكلام ملوك كما قالوا اخواننا المصريين، الجزائريين مبدعين يديروا كلش. هكذا كما راك تشوفي هكذا. ان شاء الله تعجبكم يا البنات وشهيتكم في الجنة، او ما تنسونيش بالدعاء والاشتراك، ونشكركم من هذا المنبر. نقول لكم ان شاء الله تكونوا لابستم وليداتكم واهلكم يا رب. استغفر الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم احفظ ما بين أيدينا وأيديكم، اللهم دمها نعمة واحفظها من زوال. كما راك تشوفي هكا. اسمحوا لي شهيدكم في الجنة، أنا على بالي كاين اللي ما هاوليك الروز كيما قلت لك. بعد نحيت منه هذاك الراندو الهيل وهذاك فلفل الحب وحطيته، درت له شوية زبدة وحطيته، ولا زيت زيتون ولا دبر راسكم، كل واحد كيفاه يديرو. هاو الطبق يتحدث عن نفسه، على بالي بلي كأن الناس كامل يعرفوا يديروه. وشن هي شاركتكم معنا في هذا العشوة تاعي، هذا العشاء. اللهم لك الحمد ولك الشكر يا رب. ها الطبق راها قدامكم، شوفوا راهم حمرين. ولا اللحوم البحرية هذه ما عندهاش قوة، ثم طيب على الفار راهي طيب. استغفر الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. شكرا لكم.